أولا أشكر الإخوان والرفاق في جمعية وعد فرع المحرق على هذه الدعوة الكريمة. شغال أحمد الميكروفون. أعتقد هذه الندوة في إطارها العام تتكلم عن ضرورة الإصلاح الشامل بجميع وجوهها مثل ما ذكر الأستاذ علي، السياسية والاقتصادية والاجتماعية والثقافية، والتي هي تمثل في الأساس منطلق لبناء الدولة العصرية المنشودة من جميع القوى والتيارات في البحرين. وأعتقد أن في ظل ما يجول في الواقع العربي والمحيط الخليجي من حراك، أعتقد أن البحرين كانت سباقة والحراك في البحرين كان سباقا لطرح المطالب الوطنية المشروعة التي هي لم تكن وليدة كما نعلم جميعا، لم تكن وليدة 2011 وإنما كانت وليدة عقود طويلة. أعتقد ميز الشعب البحرين بأنه كان مطالبا بالحرية والديمقراطية والعدالة الاجتماعية على الرغم من كل الانتكاسات السياسية التي مرت بتاريخ هذا الشعب، وعلى الرغم من كل الحصار السياسي الذي يعني راقب أو تابع هذه المسيرة الحافلة بالكثير من التضحيات الكبيرة على جميع المستويات. طالما أنا راح أتكلم عن الشق الاقتصادي فحاول أن ألتزم كثيرا بالشق الاقتصادي. أستاذ علي ما قصر، يعني وفى وكفى ووفى يعني مثل ما يقولون. لكن أيضا هناك مقولة يعني دائما نرددها باستمرار، وهي بالفعل تدخل في صلب موضوع هذه الليلة، وهي أن لا إصلاح اقتصادي ولا إصلاح اجتماعي أو ثقافي أو حتى رياضي من دون إصلاح سياسي حقيقي في البلد. وعلى هذه القاعدة يجب أن نفهم أن لماذا تراجعت البحرين اقتصاديا، وماذا تراجعت البحرين ثقافيا، وتراجعت أيضا اجتماعيا خلال السنوات، طالما الأستاذ علي يبغيني أتكلم في الجانب الاجتماعي. أعتقد أن التراجعات التي تمت هي أساسا مشكلتها سياسية، لأن البحرين دخلت في مشكلة سياسية ابتداء من حل مجلس 1973. من 1975 لحتى الآن دخلت البحرين في كل هذا يعني الحراك الذي لم يتوقف، ربما توقف قليلا في فترة الميثاق، ومن ثم في 2002 عاود الكرة مرة ثانية على خلفية ما تم من تراجع عن التزامات دستورية وقانونية يعني أكدتها لجنة الميثاق، وأكدها التصويت الشعبي الكبير جدا بهذه النسبة العالية 98.4% على ميثاق العمل الوطني، الذي كان يمكن أن يشكل رافعة حقيقية للبلد فيما لو توافرت الإرادة السياسية للنهوض بالبلد. لكن طالما لا يوجد إصلاح سياسي فعلينا أن نراقب أيضا ونتابع أن كل التراجعات الاقتصادية مثل ما ذكرت، وكل حجم الفساد الذي يعني تخوض فيه البحرين طيلة هذه العقود هو نتيجة تلقائية وطبيعية لكل التراجعات التي حدثت في الماضي وأيضا بعد انتكاسة 2002. لا يمكن أن نتحدث عن الفساد الإداري والمالي في معزل عن ما جرى على الواقع السياسي من تحولات. لا يمكن أن نتحدث على التراجعات الثقافية والأدبية والفكرية في هذا البلد الولاد بالأفكار والمبدعين إلا في ظل وجود هذا التراجع الخطير والرهيب على المستوى السياسي الذي أعاق كل شيء تقريبا، وعاق نمو البلد وتطور البلد بشكل عام. كنا نتحدث في أدبياتنا كمعارضة عن الإصلاح الشامل، كنا نتحدث أيضا عن التنمية الشاملة، وكان أيضا النظام يتحدث بعد ميثاق العمل الوطني عن مسألة التنمية الشاملة في إطارها الأوسع، التنمية الشاملة اللي تدخل فيها كل هذه الأبواب التي تحدثنا عنها. وأملنا أنفسنا أيضا كشعب أن هناك مؤسسات بدأت تظهر للسطح بعد ميثاق العمل الوطني، خاصة عندما يعني بدأ ولي العهد ياخذ دوره لحد ما في مسألة الإصلاح الاقتصادي، وبالفعل تهيأت فرص أمام البحرين لا زالت قائمة، لكنها للأسف وئدت على الأقل في الوقت الحاضر عندما كانت هناك مبادرة للإصلاح الاقتصادي. وسمعنا أيضا، كنا آنذاك في مجلس النواب، وسمعنا عن أن هناك خطوات لإنشاء مؤسسات على غرار سوق العمل وهيئة تنظيم سوق العمل وهيئة تمكين، وأيضا مسألة سبق ذلك أيضا مجلس المناقصات. وماذا كان يعني مجلس المناقصات من رسالة خطيرة ومهمة للواقع الاقتصادي
إذا أردنا أن نحللها من هذه الزاوية. لكن أيضا مجلس المناقصات الذي يقيس مجلس المناقصات في 2002 أو ما بعد ذلك ويقيس باليوم، أنا أعتقد هذا كله تراجع. وأيضا ليقيس سوق العمل وكل الوهج اللي صار حوالي سوق العمل وتمكين. شاهدنا في التقارير الأخيرة اللي دارت على مدى، على الأقل احنا نتكلم عن 10 تقارير من ديوان رقابة، على الأقل آخر 5 تقارير تتحدث عن فساد مستشري في هاتين المؤسستين، سوق العمل وتمكين. وتعلمون جيدا أن هاتين المؤسستين فيهم من الملايين مئات الملايين، وفيهم من الفرص الكبيرة للبحرين فيما لو أحسن إدارتهما بشكل حقيقي وبشكل وطني وبشكل مسؤول، أن تنهض البحرين على الأقل في الجانب الاقتصادي بناء على الأقل القوانين المناظمة أو الناظمة للمؤسسات هذه، مجلس المناقصات، سوق العمل، تمكين وهلم جرة. لو كانت بالفعل هذه القوانين التي تم تشريحها وبهدف الارتقاء الاقتصادي والاجتماعي في البلد لو كانت تطبق على الواقع لكنا في مأمن كثير، يعني بعيدا عن كل هذا الفساد وكل هذه التراجعات. هذا أيضا يجرنا إلى الجانب السياسي الذي أملى شروطه بتلقائية على الواقع الاقتصادي وكيفية إدارة هذه المؤسسات. وأيضا يرجعنا في نقطة مهمة أساسية، أن ما كنا نتحدث عنه بالسابق، أن عندما تتحدث المعارضة عن إصلاح سياسي واقتصادي، وعندما تتحدث عن حكومة منتخبة أو حكومة تمثل الإرادة الشعبية أو مسألة قضاء مستقل أو قضية الفساد أو قضايا وقف التمييز أو كل هذه الأمور، أنا أعتقد هذه ترتبط وثيقا بمسألة الإصلاح الحقيقي في البلد، وهي ليست عبثا وليست ترفا بالنسبة للمعارضة أن تتحدث عن إلغاء التمييز مثلا، وليس عبثا أن نتكلم عن وقف التجنيس مثلا. أنا لا أريد أن أخرج عن هذا الموضوع. وليس عبثا أيضا أن نتحدث عن ضرورة محاكمة ومساءلة الفاسدين، لأن هؤلاء تحميهم منظومة من المصالح الفاسدة التي تراكمت مع السنوات، والذي راكمها هو البيروقراطية الحكومية، هي البيروقراطية الرسمية. كان بالإمكان لمشروع الإصلاح السياسي أن يبدأ مشوار 1000 ميل بخطوة على الأقل، وأن يظهر للمجتمع البحريني وقواه السياسية والاجتماعية أن هناك بالفعل حرص من أعلى الهرم إلى أسفل الهرم على مسألة الموارد المالية والأراضي والأملاك وكل هذه الأمور. لكن ذلك لم يحصل، في حقيقة الأمر لم يحصل. احنا كنا قريبين من هذا الواقع، وأنا أعيش الآن قريبين من هذا الواقع أيضا وبشكل يومي. كل هذه التراجعات حدثت لأنه لا توجد إرادة سياسية حقيقية يمكن أن يبنى عليها. بهذه الكيفية نتحدث لماذا لدينا هناك 10 تقارير لديوان الرقابة المالية. أنا شخصيا كنت أرى في تقارير ديوان الرقابة المالية فرصة إلى الحكومة صراحة. كنت أرى يعني أن هذه التقارير كافية لكي لا نعمل على القفزات الغير محسوبة. كانت هذه التقارير كافية لأن على الأقل تمثل مدخلا حقيقيا لنوع من الإصلاح الاقتصادي على الأقل في البلد. ونتكلم عن 10 سنوات مضت، الآن احنا نتحدث عن التقرير العاشر. هذه التقارير تعج كثيرا بالفساد وبالتجاوزات وبالسوء الإدارة وبالتعيينات الخاطئة وبكل ذلك في مختلف وزارات الدولة من دون استثناء. لكن إذا رجعنا إلى السؤال المنطقي، هل تمت مساءلة أحد منذ التقرير الأول في 2002 حتى التقرير العاشر في 2013؟ أنا أكاد أن أجزم لم يساءل أي مسؤول عن كل ما جرى من تجاوزات. هناك مئات إذا لم يكن آلاف الملايين المضيعة في وزارات الدولة فقط من خلال مدخل تقارير ديوان الرقابة المالية. يعني هذا كلام ليس اعتباطا، يمكن لأي واحد متابع أن يدخل لهذه التقارير ويشاهد. التقرير الأخير فرضا يتحدث عن 345 مليون فقط لطيران الخليج وطيران البحرين فقط. أنا لا أريد أن أتحدث عن ما جرى في السابق، كيف كانت الأمور يعني في سنويا يعني نصدم بهذه العشرات إذا مو المئات من الملايين في التقارير مضيعة ولم يسأل عنها لا التقرير الحالي ولا التقرير السابق ولا اللي قبل، ولم تسأل عنها الحكومة. أنا أريد أن أتفائل قليلا في هذا الجانب في مسألة أن الحكومة تشكل هذه المرة لجنة برئاسة ولي العهد للتعاطي مع تقرير ديوان الرقابة المالية. أريد أن أذكركم في هذه النقطة. الحكومة على مدى 10 سنوات و10 تقارير شكلت لجان
كل دائما من يطلع التقرير نسمع أن الحكومة شكلت لجنة لمتابعة ما جاء في توصيات النواب وما جاء في توصيات تقرير ديوان الرقابة المالية، لكن لم نرى أي نتيجة حقيقية أو حتى يعني هامشية في مسألة المساءلة ومسألة إبعاد الفاسدين عن دوائر القرار الاقتصادي في هذا البلد. وأنا أعتقد أن المسألة راح تندرج على هذه اللجنة الحالية. ربما يعني في الجرائد اليوم عن أن هناك فساد في مجلس المنازعات شو اسمه علي؟ الاحتكام، غرفة المنازعات، ويتكلمون عن يعني هدوا كل شيء وراحوا إلى مطاحن الدقيق. أنا ما أدري يعني هذا الفساد المستشري في وزارة التربية والتعليم وفي وزارة العمل وفي وزارات الكهرباء وفي وزارة البلديات، كل هذا يعني بس نجي له لجنة صغيرة في مطاحن الدقيق. أنا يعني هذا خليني ما أتفائل، لأن بالفعل هناك شيء أكبر. لماذا لم نتكلم عن طيران الخليج 345 مليون؟ لماذا لم نتكلم عن أموال بافكو، مو بافكو اللي كانت تشتري النفط من بابكو ولا تدفع إلى بابكو وتبيعها على طيران الخليج؟ التقارير السابقة تتحدث عن مئات الملايين المضيعة من نفط بافكو اللي باع على طيران الخليج وعلى شركات طيران الأخرى، لم يسأل عنها هذا التقرير. وعلى ذلك فقس مثل ما يقال، مئات الملايين ضائعة، مئات الأمور الضائعة في هذه التقارير لم يسأل عنها للأسف، خاصة في السنوات الأخيرة. يعني أنا أريد أن أكون أيضا منصف، يعني لما كنا احنا في مجلس النواب في 2002 والإخوان في الوفاق في 2006 بالفعل كان يعني بحجم المتاح من الإمكانيات والصلاحيات حاولنا أن يعني نوظف أدواتنا بكل ما استطعنا من قوة، وشكلنا لجان تحقيق وتابعنا ملفات وقدمنا توصيات للحكومة وقدمنا كل هذه الأمور التي من شأنها أن تعالج وتصلح الوضع، لكن ولا شيء من ذلك حصل. يعني هذا أيضا يعيدنا للنقطة اللي تكلمت عنها في البداية، غياب الإرادة السياسية هو المحك. إذا غابت الإرادة السياسية عن يعني قيادة أو على الأقل عن يعني السلطات الثلاث، خلينا نتكلم، لا يمكن أن يعني نطمئن إلى أن هناك بالفعل إصلاح أو مجرد كلام عن إصلاح. أنا أعتقد أن نحتاج إلى إرادة سياسية في هذا الجانب. تكلمت عن سوق العمل، تكلمت أيضا عن تمكين، تكلمت عن مناقصات. عن التمكين اليوم نتكلم عن هناك مئات الملايين المضيعة. نتكلم أيضا عن الحكومة تريد لأن حسب قانون تمكين أن 80% من ما يستحصل من سوق العمل يذهب إلى تمكين. الآن الحكومة تريد أن تسترجع الجزء الأكبر أو تسترجع 40% أو 30% وتبقي فقط على 50% لتمكين، مع أن اليوم الجرائد في تقرير مهم عن هذا الموضوع أن تمكين أنشئت يعني مساعدة الشركات الصغيرة والمتوسطة ورجال الأعمال ورواد الأعمال، وهذا شيء مهم ومفيد أيضا للاقتصاد في ظل منظومة متكاملة وليس في حالة اجتزاء طبعا. لكن أيضا علينا أن نقول إذا كان هناك جانب إيجابي علينا أن نقول هناك جوانب إيجابية في هذا الجانب. الآن يراد لتمكين أن لا تكون تمكين، أن لا تمكن الاقتصاد أو عجلة الاقتصاد من النمو، ويراد لها أن تخفض بالتالي تحت ذراع أحيانا الوضع الاقتصادي والوضع السياسي والوضع المالي. لكن في الجانب الآخر نرى أيضا أن هناك تضييع وإضاعة لكثير من أموال الدولة وملايين التي تضيع على مشاريع سرعان ما تنتهي وتتلاشى بسرعة. أضف إلى ذلك هو الفساد المستشري في الدولة. عندما نتكلم عن فساد نحن لا نتكلم عن سرقات صغيرة هنا وهناك، هذه موجودة في كل دول العالم. نتكلم عن صفقات يعني أو صفقات فساد يعني مخجل جدا أن يتقبلها أي نظام على نفسه أو أي سلطة سياسية على نفسها بهذا الحجم. عندما نتكلم عن الفساد نتكلم عن فساد في الباء الكوى الذي وصلت إلى كل دول العالم. هذه القضية لا تتكلم عن مئات الملايين، تتكلم عن مليارات. تتكلم قضية فساد الباء الكوى عن تقييد أهم شركة في البحرين وهي شركة ألبا بعقود تمتد ل 44 سنة. يعني إحنا كدولة يعني كشعب نعول كثيرا على أن يكون لدينا مشروع بحجم ألبا، لكن عندما نستشعر أن هذا المشروع يسرق لمدة 44 سنة وهو الذي كان يفترض أن يكون رافعة حقيقية، خاصة مع بدء بناء الدولة الحديثة في البحرين بعد خروج سلطة الانتداب البريطاني من البحرين، هو المشروع الوحيد تقريبا في البحرين الذي كنا نعول عليه أن يكون رافعة حقيقية للاقتصاد الوطني. وبالفعل كان خطوة ربما
لو استثمرت الاستثمار الصحيح كان يمكن أن يمثل رافعة، لأنه يقدم للاقتصاد الوطني قيمة مضافة. لكن علينا أن نشاهد بعد أكثر من 40 أو 45 سنة من هذا المشروع إلى أين وصل هذا المشروع. الآن يقيد هذا المشروع، ليس فقط فاشل، يقيد هذا المشروع بعقود تمتد ل 44 سنة. نحن كشعب لا نستفيد منها، غير أن لدينا يعني بس أبناء البحرين يشتغلون يمكن 2000 أو 3000 موظف. ولا نريد أن ندخل في مسألة الفصل ما فصل، هي قضية أخرى، أساسا نركز على موضوعنا. هذا المشروع الذي الآن يعني يجهض للأسف بعد كل هذه السنوات من الخبرة الطويلة، وكنا سباقين على مستوى الخليج. عندما أنشئت ألبا لم يكن هناك مصنع حتى في الشرق الأوسط. كان هناك مشروعين أساسيين في العالم، مشروع في روسيا هو المشروع الأول الألمنيوم، والمشروع الثاني في البحرين. الآن مشروع الألمنيوم البحرين تراجع إلى المستوى الرابع، تجاوزه مشروع دوبال في دبي وعمان وقطر، الكل تجاوزنا فقط لأن هذا المشروع أخضع بكل أسف إلى يعني كل هذا النهب وهذا الفساد المستشري، وبالتالي هكذا نفقد مؤسساتنا بالتدريج. إذا جينا في الجانب الآخر، طالما احنا نتكلم عن المؤسسات، يعني في هذه الفترة التي أنشئ أو بدأت فيها الدولة الحديثة في البحرين كان هناك مصنع ألبا، وأيضا بعد فترة أنشئ مصنع الGBIC، وكانت هناك أسري، وكانت هناك فرص حقيقية للاقتصاد الوطني البحريني أن ينمو قليلا. لكن اليوم تشوفون مشروع مثل مشروع أسري، الغالبية العظمى من العمالة العاملة في هذا المشروع الذي أيضا هو مشروع عربي بامتياز، شاركت فيه كثير من الدول العربية الأساسية في هذا المجال، أيضا حول هذا المشروع لتستفيد منه العمالة الأجنبية. وبالتالي نحن كشعب أو كاقتصاد وطني أعتقد علينا ألا نتفائل كثيرا في ظل هذه المشاريع التي يعني تسقط واحد بعد الآخر. تراجع البحرين في مسألة مدركات الفساد، مؤشر من المرتبة 27 إلى المرتبة 57. يعني أنا أعتقد هذا مؤشر لم تكتبه المعارضة، هذا تكتبه يعني مؤسسات دولية لها احترامها ولها تقديرها، وكثيرا ما يعني طنطنت السلطات في البحرين في الثمانينات وفي التسعينات إذا هذه المنظمات أصدرت تقارير إيجابية عن البحرين. وبالتالي هذه المنظمات اليوم تصدر تقارير سلبية عن البحرين سنويا. في خلال سنة واحدة نتراجع من 27 إلى 57 في مدركات الفساد. هذه ليست هني المقياس ليس فقط قضية ألبا الكوى، وإنما تقارير ديوان الرقابة والفساد المستجري، وهذه كلها مؤشرات يراقبها المعنيين في هذا الجانب. الدين العام في البحرين، طالما أيضا نتكلم عن الجانب الاقتصادي، يتساءل كل شعب البحرين لماذا يكبل، ولمصلحة من يكبل شعب البحرين بهذا الحجم المهول والمخيف من الدين العام؟ 13 مليار دولار الآن، وبعد سنة راح يكون حدود 15 مليار، وفي 2018 راح يكون 8 مليار. يعني السؤال هو صحيح أن الحكومة هي التي تدفع، لكن أموال الحكومة هي أموال الناس، هي امتيازات الناس، هي ترقيات الناس، هي زيادات الناس. علينا أن نستذكر فقط في هذا الجانب أن ما تدفعه الحكومة اليوم من يعني أتعاب على القروض، إذا بغينا نسميها أتعاب أو فوائد، اليوم ندفع 190 مليون سنويا. 190 مليون سنويا، 190 مليون تبني لنا مدن احنا ندفعها فقط، ليس القسط يعني القسط القرض، ندفع فقط الأتعاب والفوائد 190 مليون، وعلينا أن نراقب هذا الرقم أيضا. يعني أعطي بس ثواني، يعني دقائق. أيضا ندخل في مسألة الموازنة، يعني موازنة الدولة. إذا أردنا أن نتحدث بصراحة، إذا كانت هناك إرادة سياسية حقيقية لبناء اقتصاد فاعل ونمو حقيقي يرفض الواقع السياسي والواقع الاجتماعي، فعلينا أن نسأل السؤال: لماذا ثلث الميزانية يذهب للعسكر والدفاع؟ يمكن أتفهم الآن في البحرين هناك من يقول في الجانب الرسمي، وهذا كلام مردود عليه طبعا، أن هناك أزمة سياسية في البحرين، لكن هذه مسألة ثلث الميزانية تذهب للدفاع والأمن ليست وليدة 2011 يا جماعة، وليست وليدة اليوم، هذه وليدة الدولة الحديثة من بدايتها لحد الآن، من السبعينات لحد الآن هناك ميزانية متضخمة في الدفاع والأمن.
وكأننا نعيش في دولة يعني تدخل حروب وصراعات مستمرة. هذا أيضا علينا أن نراجع من باب الزاوية أو الحس الشعبي الحقيقي، لأن هذه مصالحنا الحقيقية كشعب تكمن في أن تكون هناك موازنة حقيقية للتعليم وللصحة وللبنية التحتية وللتنمية الاقتصادية وللتنمية الشاملة بشكل عام، وليس كل المفهوم الاقتصادي يقول أن العسكرة هي قطاع غير منتج. يعني هذه بكل بساطة العسكرة هي نظام قطاع غير منتج، وبالتالي هذا القطاع اللي تذهب عليه ثلث الميزانية غير منتج ولا يفيد الاقتصاد الوطني. وأيضا في نقطة في الميزانية، لحد هذه اللحظة هيكلة ميزانية البحرين، موازنة البحرين اللي تصدر كل سنتين، 80% من الميزانية تذهب إلى ما يسمى بالباب الأول. الباب الأول هو الرواتب، معناته الرواتب الموظفين، وهذا يؤشر بوضوح على حجم التضخم البشري في داخل أجهزة الدولة، وهذا أيضا يؤشر على ضعف الاقتصاد الوطني وعلى أيضا عدم الاستجابة الاقتصاد الوطني في البحرين إلى أن يكون القطاع الخاص هو العربة الحقيقية أو هو القائد الحقيقي للاقتصاد، لأن ظلت الدولة هي التاجر، هي المستثمر الأول باستمرار، وبالتالي الاقتصاد لا زال يعتمد 80% من هذه الوظائف تذهب في وظائف الدولة. يفترض أن احنا وضعنا شبيه بالكويت، يعني 80% من شعب الكويت يعمل في الحكومة من العمالة في الكويت. الآن احنا 80% من رواتبنا من ميزانيتنا تذهب للرواتب فقط، ولا تذهب للتنمية ولا تذهب للاقتصاد ولا تذهب للمشاريع الاجتماعية. هذه مشكلة هيكلية في اقتصادنا. تكلمت عن يعني أنا أريد أن أختم بس هذه الأمور تقيدنا إلى مسألة أساسية. كل هذا يعني تكلمنا عن انعدام الإرادة السياسية، تكلمنا عن عدم الوقوف في وجه الفساد وقوى الفساد وطابور الفساد. عندما نتكلم عن الفساد هذا موضوع عود كبير جدا، نتكلم عن يكفي أن نتكلم عن أشياء ثلاثة رئيسية في هذه النقطة. عندما تسرق التأمينات الاجتماعية، وأنا أقول تسرق لأن أنا كنت شاهد على هذا الموضوع، ملف التأمينات الاجتماعية الذي يعني كل بيت في البحرين. احنا قدمنا تقرير في 2004 فيه كل البلاوي الدنيا في هذا التقرير اللي يدخل كل بيت. يعني التأمين يا جماعة، التأمينات والتقاعد لا تعني شيعة ولا تعني سنة ولا تعني يهود ولا تعني كل أبناء البحرين، وهذين هم المتضررين. يعني اليوم احنا شيء بسيط، طالبنا في التقرير مثلا أن يكون هناك جهاز للاستثمار، لأن الاستثمار يعمل بصورة عشوائية. لا زال لا يوجد جهاز حقيقي للاستثمار في هاتين المؤسستين. طالبنا بدمج المؤسستين، دمجت التأمينات والتقاعد، دمجت منذ حوالي 5 سنوات أو 6 سنوات، لكن لم ينفذ هذا على الأرض. لا زال جهاز الاستثمار لا يوجد فيه من الكفاءات القادرة على إدارة أموال الناس. تعرفون يعني حقيقة واحدة يجب أن تكون صادمة للجميع، أكبر مستثمر في البحرين هو التأمينات والتقاعد. يستثمرون في البحرين 6 مليار، التأمينات والتقاعد تستثمر 6 مليار، لكن النتيجة الحقيقية تقول أن هناك تراجع وهناك فساد اكتواري، قصدي عجز اكتواري قادم في 2022 بكل تأكيد إذا لم يبدأ قبل ذلك، وهناك عدم وسوء إدارة لهاتين المؤسستين. نتكلم أيضا عن الجانب المساءلة، نتكلم عن البرلمان. أين هو البرلمان من كل ذلك؟ أين هو البرلمان الحالي من كل ذلك؟ حقيقة يعني لا نريد أن يعني نزايد على مسألة البرلمان، لكن واقع الحال يقول في الوقت الذي يخرج فيه تقرير ديوان الرقابة المالية، في الوقت الذي تخرج فيه قضايا الفساد في البالكوة، نشاهد نوابنا يعني للأسف يعني منشغلين بقضايا تافهة، بقضايا لا تمت للواقع الاجتماعي، قضايا حتى في أبسط حلول أمورها لا ترتبط بمطالب الناس البسيطة في الحياة العادية اليومية يعني. وأنا أعتقد في كلمتين نهايتين، هذا يؤكد حقيقة أن لا يجب أن نكتفي فقط بسرد هذه الحقائق وهذه الملفات السنوية التي تعج بالفساد وتعج بالتجاوزات وتعج بعدم وجود إرادة سياسية في هذا البلد لإنقاذ البلد من هذه التراجعات المخيفة على كل المستويات الاقتصادية والسياسية، لكن علينا كمعارضة أن نهيئ وأن نتهيأ جيدا لمسألة كيف تسهم المعارضة
في مسألة الإصلاح الاقتصادي والاجتماعي. إذا تركت البلد فقط لنوازع للأسف أقول جربت على مدى 3 أو 4 عقود منذ الاستقلال حتى الآن، لا يمكن هذه النوازع أن تبني بلد يستحقه شعب البحرين. وبالتالي على المعارضة أن تكون بالفعل مبادرة لأن تقدم مشروعا للإصلاح الاقتصادي الحقيقي يتجاوز كل هذا الفساد، يتجاوز كل هذه التراجعات، يتجاوز أيضا كل التخلف الاقتصادي والسياسي الذي تعيشه البلد. وشكرا.